السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فتحت بركة صندوقها الصغير بقلب يرتجف، وأخرجت آخر ما تملكه من ريح زوجها الراحل، سوارا ذهبيا ثقيل كان ثمن نجاة ابنها الوحيد من الهلاك. داخل الغرفة المظلمة كان صخر يثرع الأرض جيئة وذهابا، وصوت طرقات الديون على بابه كأنها دقات ساعة موته التي تقترب. مدت يدها المرتعشة بالذهب إليه قائلة: خذه يا ولدي، سدد دينك واشتري كرامتنا. لكن صخر لم ينظر لوجهها، بل كان بصره معلقا بلمعان الذهب. خرج صخر في عتمة الليل يشق الضباب متوجها إلى بيت المرابي شعلان ليطوي صفحة الذل التي طاردته لسنوات. قلب شعلان الذهب بين أصابعه النحيلة، وابتسامة مكر ترتسم على وجهه المعقوف، وهو يعلم أن هذا الذهب هو ثمن دموع أم صخر. عند الفجر كانت هند تنتظره خلف الباب. لم تسأله عن حال أمه، بل كان سؤالها الوحيد: هل سددت كل شيء؟ هل بقي لنا شيء؟ بدأ الشيطان يوسوس في أذن صخر من جديد، وزوجته تهمس: بيتنا ضيق، وأمك أصبحت عبئا علينا، ألم يحن الوقت لترتاح وتريحنا؟ كانت بركة تظن أن تضحيتها بالذهب ستعيد ابنها إلى حضنها، ولم تكن تعلم أن الذهب الذي سدد ديونه قد أعمى بصيرته تماما. في صباح اليوم التالي استيقظت بركة لتجد حقيبة سفر ضخمة موضوعة على باب البيت، حقيبة لم ترها من قبل، وصخر يقف بعيدا يراقب بصمت. قال صخر ببرود جمد الدماء في عروقها: هذه حقيبتك يا أمي، وضعت فيها كل ثيابك، مكانه ليس هنا بعد الآن. فماذا كان داخل تلك الحقيبة حقا؟ وقفت بركة أمام الحقيبة كأنها تقف أمام قبرها، ونظرت إلى صخرة نظرة عتاب لم تهز في قلبه شعرة واحدة، فقد كان قراره قد اتخذ. خرجت العجوز تجر ذيول الخيبة وحقيبتها الثقيلة، وما إن خطت خطوة واحدة خارج العتبة حتى سمعت صوت غلق الباب خلفها. غلق للأبد. سارت في الطرقات التي تعرفها وتعرفها، لكن الوجوه اليوم بدت غريبة، والأرض التي سقتها بعرقها لم تعد ترحب بخطواتها المنهكة. على أطراف المدينة كان التاجر منصور، الرجل الضخم ذو العيون الزرقاء واللحية البيضاء، يرقب الطريق بانتظار قافلته قبل أن يلمح شبحا يقترب. خارت قواها وسقطت بجانب حقيبتها، فاقترب منها منصور بطلته المهيبة وسألها بصوت رصين: ما الذي ألقى بك في هذا الخلاء يا أمي؟ لم تجبه إلا بدموعها، ثم أشارت بسبابتها المرتعشة إلى الحقيبة وقالت: هذا ما تبقى لي من الدنيا، ابني كافأني بهذا على باب بيته. انحنى منصور وفتح أقفال الحقيبة بفضول، وبينما كانت هي تتوقع رؤية أسمالها القديمة حدث ما لم يكن في الحسبان. لم يكن في الحقيبة ثياب، كانت مليئة بالحجارة الصماء. لقد وضع لها ابنها حجارة ليوهم الجيران أنها حقيبة ثقيلة، بينما كانت في الحقيقة سخرية من عمرها. قرأ منصور الورقة التي كتب فيها صخر: خذي حجارتك وارحلي، فلا مكان للضعفاء في بيتي. صرخ منصور: والله لن تبيت هذه الحجارة في حقيبتك. أمر منصور رجاله بإحضار صندوق من عربته الخاصة، وقال لبركة: إن كان ابنك قد أعطاك حجارة القسوة، فخذي من منصور ما يزن ذهب الأرض عزة. أفرغ منصور حجارة الغدر من الحقيبة على قارعة الطريق، وكأنه يلقي بآلام بركة بعيدا. بينما كانت هي تراقب صنيعه بذهول وصمت، بدأ منصور بملء الحقيبة بأثمن الأقمشة الحريرية وأكياس الذهب، وقال بصوت هز أركان المكان: الحقيبة التي خرجت بالحجارة ستعود بما يذل كل من ظلمك. حاولت بركة الاعتراض بيديها المرتجفتين، لكن منصورا قطع عليها الطريق قائلا: هذا ليس إحسانا، بل هو حق الأمومة الذي أهدره ابنك تحت أقدام الطمع. ساعدها التاجر الضخم على النهوض وكأنها ملكة متوجة،
وأشار إلى عربته الفاخرة لتستقلها، معلنا بداية رحلة العودة لرد الاعتبار. وفي تلك الأثناء كان صخر وهند يجلسان على عتبة الدار يتقاسمان ضحكات خبيثة، ظنا منهما أن الهم قد انزاح برحيل الأم العجوز. قطع ضحكاتهم صوت حوافر خيل تقترب وغبار كثيف يغطي الأفق، لتظهر عربة لم تترجل في هذا الحي الفقير من قبل. وقف صخر مذهولا، ووقفت هند تلملم حليها بضيق، وهما يتساءلان عن هوية هذا الثري الذي قرر الوقوف أمام منزلهما المتهالك. نزل منصور بطلته التي تخطف الأنفاس، ثم مد يده ليخرج بركته التي بدت في عيون ابنها كأنها عادت من عالم الملوك. شحب وجه صخر عندما رأى نفس الحقيبة التي ملأها بالحجارة، لكنها الآن تلمع ويحملها الحراس بعناية وكأنها كنز مفقود. وقف التاجر منصور وجها لوجه أمام صخر، وقال بصوت كالرعد: جئت لأعيد لك أمانتك، لكنني أعدت معها ما لا تملكه أنت، الكرامة. لمعت عين صخر بالطمع حين رأى الحقيبة التي ظنها فارغة، واقتربت هند تهمس له: انظر يا صخر، يبدو أن العجوز كانت تخفي عنا كنزا عظيما. دخل منصور البيت بخطواته الواثقة، وأمر بوضع الحقيبة وسط الغرفة، فصار الجميع ينظر إليها وكأنها صندوق عجائب سيغير قدرهم. تقدم صخر يرتجف شوقا لفتحها، متناسيا أنه هو من ملأها قبل ساعات بحجارة الطريق، غافلا عما يخبئه له القدر في طياتها. وقبل أن يلمسها قبض منصور على يده بقوة كفولاذ صلب، وقال بصوت هز جدران البيت: ليست يد الغادر هي من تفتح أبواب الرزق يا صخر. تقدمت الأم المكلومة، وبيدها التي طردها بها فتحت الحقيبة، لينبهر الجميع ببريق الذهب والحرير الذي ملأ المكان ضياءً. حاولت هند أن تمد يدها لتسرق قطعة من الحرير، لكن هيبة منصور كانت لها بالمرصاد، فصرخ فيها: هذا مال اليتيمة التي طردتموها، ولا يمسه إلا ذو قلب سليم. عندما رأى صخر الذهب انقلب حاله في لحظة، وسقط عند قدمي أمه يقبلهما صائحا: سامحيني يا أمي، لقد غواني الشيطان، كنت أختبر صبرك فقط. نظرت إليه بركة بقلب لم يعد ينبض بالحب له، وسحبت يدها ببرود قائلة: اختبار الصبر انتهى يا ولدي، وبدأ اليوم اختبار الفقد. فقدتني وفقدت الذهب. أمر منصور رجاله بحمل الحقيبة مجددا لخارج البيت، فارتسمت على وجه صخر ملامح الهزيمة، وهو يرى الكنز يرحل مع أمه التي أضاعها. خرجت بركة مرة أخرى، لكن هذه المرة لم تكن تجر حقيبة الحجارة، بل كانت تجر خلفها ذكريات ابن عاق، لتبدأ حياة جديدة في كنف رجل قدر شيبتها. اجتمع صخر وهند في ظلام الليل، والشيطان ثالثهما، ينسجان خيوط مؤامرة جديدة لاستعادة الذهب الذي رحل مع العجوز بركة. قال صخر بصوت مخنوق: يجب أن نعرف أين يضع هذا التاجر منصور كنوزه. لن أترك حقيبتي تضيع مني مهما كلف الثمن. وفي قصر منصور كانت بركة تعيش أولى ليالي عزها، غير مدركة أن ابنها الذي حملت به وهنا على وهن يتربص بها في العتمة. تسلل صخر كاللص تحت جنح الظلام، يراقب أسوار القصر المنيعة، يبحث عن ثغرة تنفث سمومه إلى الداخل. أما هند فقد كانت تدبر مكيدة أخرى في السوق، تشتري ذمم الضعفاء لتنشر إشاعة كاذبة عن التاجر منصور وأنه اختطف العجوز رغما عنها. كان منصور يعاملها بوقار السلاطين، يطعمها بيده ويسمع لقصصها القديمة، وكأنه يعوضها عن سنوات الحرمان التي عاشتها مع ابنها. فجأة تجمهر أهل القرية أمام القصر بتحريض من صخر، يطالبون بخروج بركة، مدعين أن التاجر الغريب سحرها بذهبه وخطفها من ابنها. خرج منصور كالجبل الأشم، لم تهزه صرخاتهم ولا مشاعلهم، ووقف أمامهم صامتا حتى خفتت أصواتهم هيبة وإجلالا. صرخ صخر: أعد لي أمي أيها الغريب الخاطف، لقد أغويتها بمالك لتسرقها مني. فضحك منصور ضحكة زلزلت الأرض تحت أقدامهم.
فقال منصور: أتريد أمك أم تريد هذه؟ ثم رفع الورقة التي كتبها صخر بخطه، الورقة التي كانت مخبأة بين حجارة الحقيبة اللعينة. صمت الجميع وكأن على رؤوسهم الطير، بينما بدأ منصور يقرأ كلمات صخر التي كتبها بيده: خذي حجارتك وارحلي، فلا مكان للضعفاء في بيتي. وقعت الكلمات كالصاعقة على مسامع الجيران. خرجت بركة من خلف منصور، ولم تكن تلك العجوز المنكسرة التي عرفوها، بل كانت امرأة استعادت كرامتها، تنظر إلى ابنها نظرة لم يعرف معناها إلا هو. انقلب السحر على الساحر، وبدأت نظرات العطف تتحول إلى صرخات استهجان. فالابن الذي ادعى الخوف على أمه هو نفسه الذي طردها بحقيبة من الحجارة. قال منصور بصوت زلزل القلوب: أتطلب أمك الآن لأجل الذهب أم لأجل الحجارة التي ملأت بها قلبها قبل حقيبتها؟ اذهب، فمالي ومالها عليك حرام. حتى هند شريكته في الإثم التفتت إليه تصرخ: أرأيت؟ ضاع الذهب وضاعت الهيبة بسبب غبائك. فكانت فضيحتهم بجلاجل وسط السوق. أدارت بركة ظهرها لابنها ولماضيه الأليم، ودخلت قصرها الجديد، بينما كانت أبواب الرحمة تغلق في وجه صخر للأبد. بقي صخر وحيدا في العتمة، لم ينفعه ذهب أمه الذي باعه، ولا حجر الحقيبة الذي وضعه. لقد خسر الدنيا والآخرة بلمحة بصر. داخل القصر كان منصور يكتب وصية جديدة جعل فيها بركة شريكة في تجارته، ردا لجميل الصبر الذي علمته إياه بصمتها. جاء القاضي ليوثق الحقوق، وأعلن أمام الملأ أن كل ما في الحقيبة هو ملك خالص لبركة، تعويضا عن ذهبها الذي سددت به ديون ابنها الخائن. ولأن الديون لا تسقط بالتقادم، وجدوا صخر نفسه خلف القضبان، ليس بسبب ديون المال هذه المرة، بل بسبب دين الأمومة الذي لا يمكن قضاؤه. بعد سجن صخر وجدت هند نفسها وحيدة وسط جدران الصمت، وبدأت تبيع حليها الفضية قطعة قطعة، وهي تضمر في قلبها شرا جديدا تجاه العجوز بركة. كانت بركة تسير في حدائق منصور الغناء، تستنشق هواء الحرية بعد سنوات من كتم الأنفاس، بينما كان منصور يطمئنها بأن الماضي قد ولى بلا رجعة. تنكرت هند في أثواب بالية، ووقفت تترصد عند أبواب القصر، تترقب اللحظة التي تخرج فيها بركة وحيدة لتنفذ وعيدها الذي قطعته على نفسها. وفي زنزانته الضيقة كان صخر يراجع شريط حياته، فكلما أغمض عينيه رأى صورة الحقيبة المليئة بالحجارة، وشعر بثقلها على صدره كأنها جبل. لم تدع بركة على ابنها، بل كانت تسبح بحمد الله الذي أخرجها من الظلمات إلى النور، وأبدلها بالحجارة ذهبا وبالذل عزة. شعر منصور بحسه التجاري الخبير أن هناك أمرا يدبر في الخفاء، فأمر حراسه بتشديد الحراسة على مخارج القصر ومداخله. أرسلت هند رسالة مفخخة بالزيف مع صبي صغير ادعت فيها أن صخر يحتضر في سجنه ويريد رؤية أمه للمرة الأخيرة ليطلب الغفران. عندما قرأت بركة الرسالة رق قلب الأم الذي لا يعرف الحقد، وهمت بالخروج، لكن يد منصور القوية وضعت على كتفها لتمنعها. قال منصور: لا تذهبي يا أمي، فالذئب لا يتوب في ليلة وضحاها، وهذه الرسالة لا تفوح منها رائحة الندم، بل تفوح منها رائحة الغدر. كانت هند تنتظر خلف المنعطف ممسكة بخنجر الغل، تظن أن عاطفة الأمومة ستسوق بركة إلى حتفها، لكنها لم تعلم أن لبركة حارسا لا ينام. لم تخرج بركة، بل خرج منصور بظله الذي يملأ المكان، يرافقه حراس القصر ليرى من هذا الذي يتجرأ على اللعب بمشاعر أم مكلومة. صعقت هند عندما رأت منصور يتقدم نحوها، وأدركت في لحظة أن فخها الذي نصبته لبركة قد أطبق على عنقها هي.
وقف منصور فوقها كالجبل وانتزع من يدها خنجر الغدر قائلا بصوت يرتجف له الحجر: أهذا هو الغفران الذي وعدتم به أيتها النفوس التي لا تشبع من الدم؟ سيقت هند إلى ساحة القضاء لتلقى مصيرها، وانفضح أمرها أمام القاصي والداني، لتصبح قصتها هي وصخر عبرة لكل من تسول له نفسه عقوق الوالدين. وفي سجنه علم صخر بفشل مكيدة زوجته، فأدرك أن الله قد سلب منه كل شيء: الذهب والزوجة، والأهم من ذلك دعوة الأم التي كانت تحميه. أصبحت بركة تلقب بأم الفقراء، فكل الذهب الذي ساقه الله إليها من حقيبتها العجيبة أنفقته في وجوه الخير، وكأنها تمحو به سواد الأيام الماضية. عاش منصور وبركة ما تبقى من عمرهما في ود وإخاء، هو يحميها بظله وهي تبارك بيته بحضورها، ضاربين أروع الأمثلة في الوفاء. أما بيت صخر فقد أصبح أثراً بعد عين تذروه الرياح، وبقيت الحقيبة الخالية على عتبته تذكر المارة بأن من يضع لأمه حجارة لن يجني إلا الخراب. وفي النهاية عاد الذهب إلى صاحبه، وعاد الحق إلى أهله، فالله لا يضيع أجر من أحسن عمله، ولا ينسى دمعة أم سقطت في جوف الليل. وهكذا طويت صفحة الحقيبة التي بدأت بالحجارة وانتهت بالذهب، لتظل قصتهم خالدة تروي لنا أن بر الوالدين هو الكنز الحقيقي الذي لا يفنى. شكرا لكم يا جماعة على المتابعة للنهاية. كان معكم عمرو يوسف، ودي قناتي على اليوتيوب. ما تنسوش بقى تدعموني بلايك، ويا ريت شير، ويا ريت تكتبوا لي تعليق، واستنوني ان شاء الله في القصة القادمة.